اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات توب 10 ويكلي ترندز. في سلسله الفيديوهات دي بنتكلم على اعلى 10 نيتشات ممكن تصمم عليهم الاسبوع اللي بتنزل فيه الحلقه. النهارده 8 سبتمبر 2021 واتمنى من ربنا انك تعرف تحقق مبيعات على النيشات دي. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة ليك هنا في القناة فأنا بعمل فيديوهات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت، وبالأخص في التسويق الإلكتروني والطباعة عند الطلب أو البرنت أون ديماند. فلو حابب تعرف أكتر عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. زي ما اتعودنا بقى في سلسله حلقات توب 10 ويكلي ترندز، انا عليا اعمل الريسيرش على الترندات والنيشات اللي انت ممكن تحقق عليها مبيعات، وانت عليك تعمل الريسيرش على الكوبي رايت والتريد مارك، وبعد كده تبتدي تصميم. ومن غير ما اطول عليك يلا بينا. اول نيش بقى معانا النهارده وهو invest in you، يعني استثمر في نفسك. ده موتيفيشنال نيش او نيش تشجيعي بيخلي الناس ان هي يحتاج انها تتعلم اكتر، تطور من نفسها اكتر، تستثمر في نفسها من ناحيه القراءه او التعلم مهارات جديده، او حتى تنمي مهاراتك اللي موجوده عندك دلوقتي وتستغلها في حياتك بشكل عام. طبعا النيش دوت هيبقى واسع جدا جدا، انت ممكن تطبقه اكتر من طريقه. في ناس بتطبقه اللي هو التكست بيز ديزاين، بس كلمه انفست ان يو يحطها على التيشيرت او على الستيكر. وفي ناس بقى بتحاول ان هي تطور شويه من المستوى بان هي تدخل اورنمنتس او زينه زي دوت اللي موجوده على كانفا، وتعمل زي ايه نوع من انواع الزينه حوالين التكست او على حوالين الكلام. وفي ناس بقى بتعملها بطريقه احسن، بتستعمل اللي هي الرينبو بتاع التضامن وتكتب عليها انفست نيو. ممكن الناس تعملها بطريقه ثانيه خالص، زي مثلا الراجل ده لما عمل انفست نيو حطها في كره سحريه، وكأن مثلا النصيحه دي جايه لك من كره سحريه او من مكان سحري ان انت لازم تستثمر في نفسك. طبعا انت ممكن بقى تستغل النيش ده باكتر من طريقه، وكل ما هتبدع في ان انت تطلع بفكره كويسه كل ما هتلفت الانتباه اكتر ان انت تبقى مختلف عن الناس اللي موجوده هنا في النيش. النيش التاني معانا النهارده وهو ذا بوديشس بيريد. كلمة بوديشس دي معناها مثير للانتباه او مثلا حاجة رائعة. وبيريد دي بتتقال على العصور، يعني مثلا زي جوراسيك بيريد اللي هو عصر الديناصورات، وعلشان كده النيش ده دايما ارتبط بالديناصورات. طيب كلمة بوديشس كانت منتشرة جدا جدا في فترة التسعينات، في أول التسعينات أو أواخر الثمانينات. فعلشان كده الناس اللي بدأوا يطبقوا أو أكتر ديزاينين لهم علاقة بالنيش بشكل عام هو الديزاين دوت والديزاين دوت، لأن هم جابوا ديناصورات اللي لها علاقة بقى بالبيريد أو الجوراسيك بيريد، وقاموا ملبسين الديناصورات دول لبس كان الناس بتحب تلبسه في فترة الثمانينات والتسعينات، واللي كانوا بيستعملوا فيها كلمة بوديشس. علشان كده بوديشس بيريد ارتبطت بالديناصورات وباللبس الكلاسيك بتاع الثمانينات او التسعينات، زي في التصميم دوت والتصميم ده. لو انت طبعا مش ما تعرفش تلبس مثلا ديناصورات بالمنظر ده لبس، او مثلا يعني مهاراتك التصميميه في الرسم مش عاليه قوي، ممكن تعمل شغل زي الراجل ده وكده. الراجل طبقها بشكل جميل جدا، الالوان مع الاليمنتس مع العناصر كلها شكلها رائعه جدا، وكمان بتوصل الرساله. برضه في واحد تاني كان عاملها الراجل دوت برضه عاملها بشكل رائع جدا، والراجل ده عاملها بشكل رائع جدا، ملبسه بنضاره، ملبس ديناصورات نضاره، ومخلي شكل التصميم كويس وله علاقه دايركتلي بالنيش. النيش الثالث معانا النهارده وهو just a girl who loves sunshine and tacos. طبعا sunshine اللي هو ضوء الشمس، والتاكوز طبعا اللي هو التاكو او اللي هو اكله مكسيكيه يعني. طبعا just a girl احنا اتكلمنا في الموضوع ده قبل كده. just a girl who loves دوت لما بيجي في اول نيش بيجي ميكس بين تو نيشز كبار زي السانشاين والتاكوز، بيبقى فرصه انك تبيع عليه بتبقى فرصه كبيره جدا. المهم ان انت تعمل تصميم يكون يليق فعلا بالنيش اللي انت داخل فيه، ويكون فعلا مرتبط بالنيش بشكل كويس. عندك هنا مثلا الراجل دوت هو الوحيد تقريبا او مثلا من احسن التصاميم اللي موجوده في نيش زي دوت. الفونت او الخطوط لايقه بشكل رائع جدا مع الاليمنت او العنصر اللي هو مستعمله. الراجل ده برده عامل حاجه شكلها كويس، مثلا الراجل ده برده عامل حاجه شكلها كويس جدا. هنا طبعا مش ما حطش صور للتاكوس، فطبعا خلى شكلها مش مرتبطه قوي بالنيش. الراجل ده عاملها بشكل رائع جدا، بيستعمل الاليمنتس بشكل جميل جدا، الخلفيه مع التاكو مع الخطوط والالوان، حاجه رائعه جدا. المهم تيجي تعمل الريسيرش بتاعك وتطلع بفكره خاصه بيك انت وتطبقها، وان شاء الله تبيع عليها.
النيش الرابع معانا النهارده وهو الزيرو شوجر، يعني مفيش سكر خالص. طبعا في ناس كتير جدا متبعه نظريه انك ما تدخلش سكر جسمك، لان السكر فعلا لما بتخش الجسم بقى عليه اضرار كتير جدا على الاعضاء من جوه، وكمان على زياده الوزن والسكر والضغط وحاجات كتيره جدا. فحاول تقلل من السكر وربنا يعافينا ويعافيكم. بس في نيش زي دوت حاول تبعد بشكل كبير جدا عن المنتجات اللي بتوفر زيرو شوجر برودكتس، يعني منتجات ما عليهاش سكر او ما فيهاش سكر زي كوكا كولا، بيبسي، الحاجات الدايت، الحاجات المنتجات اللي هي السكر الطبي. الحاجات دي كلها بيكون عليها مشاكل كتيره في الكوبي رايت والتريد مارك. فيا ريت يا ريت يا ريت تبعد عن الكلام دوت وتستعمل حاجه زي ديت زيرو شوجر. ممكن تكتب حاجه زي ده هي مثلا زيرو شوجر، نو شوجر، مثلا شوجر فري. ممكن تعمل بقى تعقد الكلام شويه وتقول I don't need sugar I have my own self. تكتب بقى اي حاجه كده فاني تخلي النيش فاني، تخلي النيش مثلا حاجه زي علامه warning او هي احذر من استعمال السكر. حاجات زي دي صدقني هي اللي هتبيع ويبقى شكلها كويس في نيش زي ده. النيش الخامس معانا النهارده وهو read books drink coffee fight evil. طبعا النيش ده بيجمع بين نيشات كتيره جدا زي reading او reading books drink coffee والfighting evil او ان هو تحارب الاشرار يعني. فنيش زي دوت ممكن تطبقه بقى باكتر من طريقه. text based design زي ما كل الناس عامله هنا هو فكره كويسه جدا، بس المشكله ان هو انك تجمع بين الثلاث عناصر دول هتبقى صعبه في ان تلاقي elements على الانترنت. مثلا واحد زي دوت لقى سكيلتون قاعد بيقرا كتاب او هيكل عظمي بيقرا كتاب وقاعد بيشرب قهوه، فده معناه ان الراجل ده حظه حلو او لقى حاجه كويسه. او مثلا لو عرفت تجيب مثلا واحد سوبر هيرو لابس لبس سوبر هيروز وقاعد بيقرا او بيشرب قهوه، ساعتها كنت اقول لك برضه يبقى فيها فكره حلوه. بس الفكره اللي انا ما لاحظتش اي حد عاملها هنا في النيش وهي اللي تشيك ليست. يعني ايه تشيك ليست؟ اللي هي بيبقى عندك مهمات تعملها النهارده في اليوم وبتقعد تعمل عليها تشيك ليست. حاجه زي كده مثلا تقوم عامل مثلا ايه، تغير الكلام المكتوب دوت وتقول read books تشيك، ومثلا drink coffee وتقوم عامل جنبها صح او تشيك، وfight evil وتقوم عامل جنبها صح. ديت محدش عاملها في النيش دوت. فحاول انت بقى تيجي تعملها وتطبقها بطريقتك وتعمل حاجه كويسه فعلا بحيث انك تعرف تبيع على نيش زي ده. النيش السادس معانا النهارده وهو It's never too early for Halloween. يعني عمرها ما كان في حاجه اسمها لسه بدري على الهالوين، المفروض يعني نحتفل بالهالوين طول السنه او حاجه زي كده، او ده الغرض يعني من النيش. طبعا دوت برضه نيش بيتكلم عن الهالوين. كل اللي انت تحتاجه هو تكست بيز ديزاين، يا اما مكتوب بالفونتس بتاعت الهالوين، يا اما تجيب عنصر او element من الاليمنتس بتاعت الهالوين دي تقوم كاتب It's never too early for Halloween. تعملها بطريقتك، المهم تعرف تطلع بفكره كويسه جدا تعرف تشد الانتباه، لان فعلا نيش الهالوين كل سنه عن سنه بيبقى فيها منافسه اكبر ومنافسه احسن. فلازم تثبت نفسك في التصميم بتاعك علشان تعرف تحقق مبيعات في نيش زي دوت وفي منافسه زي دي. وطبعا النيش دوت اللي هو It's never too early for Halloween عليه 663 ريزلت، وانا متهيأ ليش ان هيفضل كده فتره طويله. فحاول انت اول ما تشوف الفيديو دي تصمم على النيش ده الاول علشان تضمن لك سبوت او تعرف تنافس في اقرب وقت ممكن. النيش السابع معانا النهارده وهو I have been ready for Halloween since last Halloween. يعني انا كنت جاهز لهالوين اللي هو الهالوين بتاعنا دوت من السنه اللي فاتت، من الهالوين بتاع السنه اللي فاتت. فطبعا نيش زي دوت برضو بيتكلم عن الهالوين وفرصه ان انت تلاقي منافسه فيه عاليه، هتلاقيها كتير جدا. برضو عليه 867 ريزلت، فطبعا مش هيفضل 867 ريزلت ده فتره طويله. حاول تيجي تنافس فيه في اقرب وقت ممكن. من احسن التصميم اللي شفتها في النيش زي دوت هو التصميم دوت. ولو كان غير بس كلمه فور ديت كان مثلا بخط زي دوت او خط زي كان هيبقى شكلها احسن بكتير. بس الفكره نفسها حلوه، الاورنمنتس والخطوط والعناصر اللي هو استعملها والزينه والحاجات الخطوط اللي حوالين التكست دوت شكلها حلو جدا جدا. بلاش ان انت تقوم كاتب الكلام دوت مجرد كاتبه ومرفعه على التيشيرت، علشان لازم تلفت الانتباه في نيش عليه يعني تصاميم كتير ومنافسه عاليه. تصميم زي ده شكله حلو جدا، تصميم زي ده برضه فكرته رائعه، حاجه زي كده كويسه. فالمهم انك تيجي وتطلع بفكرتك الخاصه وان شاء الله نشوف لك مبيعات عليه. زي ما تعودنا بقى اخر 3 نيشات من كل حلقه هيكونوا ايفر جرين نيش، خد بالك. النيش الثامن معانا النهارده وهو Just a Girl Who Loves Penguins. طبعا احنا قلنا Just a Girl Who Loves ده يعتبر من الايفر جرين نيشز، وكلمه بينجوين طبعا دوت اللي هو البطريق، اللي هو ما يعرفش يعني ايه البينجوين ده هو حيوان البطريق. فطبعا Just a Girl Who Loves Penguins ده فرصه كويسه جدا جدا انك تيجي تنافس، لانه طبعا نيشين كبار جدا. Just a Girl Who Loves ده من النيشات الكبيره، وبينجوين في ناس كتير جدا بتحب البينجوينز. والنيش زي دوت لسه ما فيش حد كتير دخل فيه فبوظه مثلا بالسبام او اي حاجه.
طبعا فرصه كويسه جدا انك تيجي تصمم عليه. احسن التصميمات اللي انا شفتها في نيش زي دوت هو التصميم دوت، التصميم ده والتصميم ده وده اهو. طبعا تصميمات رائعه جدا، سيمبل جدا. تصميم زي ده تصميم احترافي على قد ما هو سيمبل وبسيط جدا جدا، يعتبر تكست بيز ديزاين قد على اكتر ما هو جرافيك ديزاين. بس هو كان بيستعمل كده صوره ومفرغها في خلفيه سانسيت، وحاطط اورنمنتس حوالين الخلفيه، مخلي شكل التصميم رائع جدا جدا. فطبعا لو انت جيت عملت حاجه زي كده او في نفس الشكل هيبقى شكلها كويس جدا. التصميم زي ده رائع جدا، بس حاول انت تشوفه على صوره سوداء، على خلفيه سوداء او على تيشيرت اسود، حاجه زي كده شكلها رائع جدا. تصميم زي ده برضه شكله كويس. الافكار هنا كتيره جدا ورائعه، فحاول انك تيجي تعمل ريسيرش وتعمل حاجه خاصه بيك انت، وان شاء الله تبيع عليه. النيش التاسع معانا النهارده وهو جرامر بوليس. كلمة جرامر اللي هي معناها النحو، النحو في اللغة العربية اللي هي قواعد اللغة نفسها وازاي تعرب والحاجات دي كلها. برضو عندهم الجرامر في اللغة الإنجليزية. فجرامر بوليس يعني الناس اللي بتهتم بالجرامر أو إن هي تنطق الكلام صح. فطبعا النيش ده كبير جدا جدا، بل بالعكس من تصاميمه رائعه جدا لانها بتهتم بالتكست بيز ديزاين، والفكره هي اهم من اي حاجه في النيش. فطبعا النيش زي ده كويس جدا جدا. حاجه زي دي من احسن التصاميم اللي انت ممكن تشوفها. ليتس ايت كيدز وليتس ايت فاصله كيدز. طبعا الاولانيه دي معناها تعالى نروح ناكل اطفال، والثانيه هنا ليتس ايت كيدز يعني تعالى نروح ناكل يا اطفال. فطبعا الاهتمام بالنحو او بالجرامر بيقول لك punctuation saves lives، يعني البانكويشن او اللي هي الفواصل بتنقذ حياه الناس. فطبعا التصميم على نيش زي ده هيبقى رائع جدا جدا، ومن الافكار الكويسه جدا لانه نيش واسع وممكن تتكلم في حاجات كتيره جدا. تيجي انت هنا بقى وتشوف الناس عاملين ايه ومدخلين نيشات على النيش ده ازاي، وتبتدي تصمم بفكرك الخاص انت، وان شاء الله تبيع عليه. النيش العاشر والاخير بقى معانا النهارده وهو كروكودايل هانتنج، يعني صيد التماسيح، وعليه 160 ريزلت. ده طبعا ايفر جرين نيش. كلمه كروكودايل ده معناها تمساح، اليجيتور طبعا الاثنين معناهم تمساح، مفيش فيها اي مشاكل. حتى لو انت حطيت ديزاين عليه اليجيتور ممكن تكتب برده كروكودايل في التاجز ومش هيبقى فيها اي مشكله عليك. انا جيت بصيت هنا على ريد بول ما لقيتش فيه افكار كتير حلوه تشدك نيش زي دوت، فعشان كده رحت دورت على جوجل لقيت تصميم زي ده مثلا اليجيتور هانتر. طبعا تصميم رائع جدا، ممكن تيجي تصمم تصميم زي دوت هيبقى شكله كويس جدا. برضو بمناسبه الاليجيتور ممكن تحط صوره تمساح وتقول سي يا ليتر اليجيتور مثلا، سي يا ليتر، وتقوم حاطط صوره تمساح عملاق كانك بتقول سي يا ليتر اليجيتور. طبعا حاجه زي كده يبقى شكلها حلو جدا. تصميم زي دوت هانتر كلاب، حاجه زي كده برضه شكلها كويس، حاجه زي كده شكلها كويس. عندك افكار كتير بقى انت هنا ممكن تيجي تطبقها بالشكل اللي انت عايزه، بس ما تاخدش تصميم من على جوجل. خد فكره وطبق بنفسك، ما تاخدش تصميم من على جوجل. انا بكرر تاني علشان ما يؤديش الى اغلاق حسابك او يعملش مشاكل عليك. طبعا انت لازم تيجي وانت بتشتغل على ريد بابل تراعي القوانين بتاعه ريد بابل علشان ما يؤديش الى اغلاق حسابك او تضييع وقتك ومجهودك في الموقع على الفاضي. وبكده خلصت حلقه النهارده. هسيب لك كل الترندات والنيشات اللي اتكلمنا عليهم في حلقه النهارده هنا على الشاشه، بحيث تاخد سكرين شوت او تسجلهم عندك وتشتغل عليهم طول الاسبوع. لو استفدت حاجه بقى من حلقه النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات توب 10 ويكلي ترندز، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده او في الحلقات اللي فاتت او حتى اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنتس او تتواصل معايا على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.